جماعة الخير، السلام عليكم المشاركين والمشاركات في القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديدة ردا على السيد ناصر بوريطة. نبداو بهذا زازا اللي بغا يبلع لنا المضيق نتاع جبل طارق لو دي 3 دو جبرالتار، وقلنا تخلصوا ما تفوتوش وغادي يقتلنا بالجوع. انا نقول لك تون با ريان بور اتوندر. المهم هذا وجمعته، الله اعلم يسميوهم في بلاداتهم هذه فرنسا ولا مش عارف وين، لي بور ولا لي روبو ولا جو سي با. انا نسميهم دي بونيول، دي بونيول اي دي بونيول. علاش دي بونيول؟ 49 ميت في نيوزيلندا، المجاريح. ما كاش واحد يبدا لا فيديو تاعه ويقول لك نترحموا على هاد الاموات. سا سو دي مسلمان. هاد الناس اللي نظروا للاكستريم دروات، مثلا هادي مارين لوبان، إريك زمور، واحد الكاتب يسموه ميشيل والباك. ما كانش واحد فيهم يديروا ان فيديو اي il s'oppose à ces gens là. ماشي رجال جياح شمايت. وين تيسترجلوا؟ نهار اللي يساجي د l'Algérie pour insulter، باش يسبوا الجزائر والجزائريين. ils sont très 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 forts. المهم نفوتوا للموضوع الهام تاعنا. بداوه بالخريطه كوم دابيتود، تلقاوها في المينيستير دي زافير اترونجير، السيت تاعهم اوفيسيال. المروك مروك، الصحراء الغربيه الصحراء الغربيه. تقعد 50 100 150 ans 200 ans 1000 ans. ياتي اليوم اللي يستقل فيها الشعب الصحراوي ويكون دولته ويضغط على هذا المستعمر الغاشم المروكي. مسيو ناصر بوريطة دار اون ديكلاراسيون، قال لك ودي حنايا ما ندخلوش الامور الداخليه والشؤون الداخليه تاع الجزائر. هما يديروا لي ديكلاراسيون elles sont toujours amplifiées، يعني يضخموها. شكون؟ الابواق تاعهم، مثل هذا السيد اللي راكم تشوفوا فيه هضروات، يعني غير الكماره تاعه سا سوفي. الوغ انا غادي نتحداك يا بوريطة، والتحدي تاعي معاك يشمل جميع الاتباع تاعكم والاذيال تاعكم. نبداو. عقلوا مليح يا جماعه الجزائريين على هذا مصطفى الخلفي، ناصر بوريطة، دياسبورا صحراوي، وباز نيوز. باز نيوز اون فيريتابل شان مخزنيست ا 1000%. نزيدو نطلعوا قدام ونقول لك تحدي غير سهل. تحدي يعني بسيط جدا. غادي نسرد لك الاسامي: مهدي بن بركة، زكريا مومني، مصطفى أديب، c'est le représentant du collectif pour la dénonciation de la dictature au Maroc, le CPDM. تشفين بالقزيز، أبراهام صرفاتي، ريشار عزوز، منير بوهلال، حميد أيته مهني، محمد هشام، مصطفى العلوي، مدرسة الحياة، آدم، لو جندارم كي a déserté وراه في الماريكان، مصطفى العامري. Ces gens-là, ils ne représentent pas même pas le 1 million des opposants qui sont à l'extérieur et à l'intérieur du Maroc. Ce n'est qu'une petite goutte d'eau. Mais moi, je parle de tous les opposants. On a raté quelques exemples. Monsieur Nasser Bourita, je vous mets au défi. وريني واحد une seule personne de ces gens-là اللي دخلت للجزائر استقبلت من طرف رسميين، من طرف لي بوفوار بوبليك، عطاو لها ان اسباس ميدياتيك وتكلمت في صحافه ولا في جريده ولا في تلفزيون الى اخره. Vous n'en trouverez pas un seul, je dis bien un seul, vous ne le trouverez pas. ها هما هاد الجماعه لو باريزيان لو 26/5/2016 يكتبوا ويقول لك بات وين كان داير الشاطو تاعه ولا مازال دروك الشاطو تاع لو روا محمد السادس.
7 opposants au roi du Maroc tenus à l'écart par une quarantaine de gendarmes. هذا كاين اللي قتلوا له خوه، كاين اللي قتلوا له امه، كاين اللي هرب من العسكر اكسيتيرا. En tous les cas حوس لي على dans tous ces opposants واحد حط رجليه في التراب الجزائري ما تلقاش. Tu ne trouveras pas et tu ne trouveras jamais un cas كيما هذا. Par contre de l'autre côté تقول حنا ما ندخلوش في الجزائر، نشوفوا باللي دي ديبوتي ماروكان، نواب مستشارين منتخبين من طرف الشعب، ils dénoncent la présence d'officines israéliennes de formation de mercenaires تاع لا سيكوريتي في الحدود الجزائرية. عبد الحق العيادة، الحسن الثاني استقبله dans son palais royal. ما نجمش نزيد نقول لكم شكون هو هذا عبد الحق العيادة. Le fils de Abbassi Madani, il était chez lui au Maroc pendant la décennie noire. العربي زيطوط invité dans des conférences ويفوت في des télévisions ويديروا له des conférences de presse etc. عبدو سمار، عبدو هشام، des opposants notoires. فرحة مهني opposant séparatiste reçu au Maroc en grande pompe, engraissé, nourri, logé, sécurisé. Les membres du GIA تاع la décennie noire كانوا يدخلوا ويخرجوا من المروك comme s'ils étaient chez eux. شحال ما خطرة les autorités de sécurité et les services de sécurité يلقاو des armes de fabrication israélienne دخلوا من المغرب من المروك. Les djihadistes marocains ont été tués sur notre sol et il y en a même qui sont actuellement en prison. أما لسي بوريطا ميشقاش دير دي ديكلاراسيون que tu ne peux pas assumer. ولهذا نقول لك من هذا المنبر، أنا حطيت لك ان ديفي، جيب لي صوت وصورة إنسان معارض مغربي مروكي ادخل وحط رجليه في الجزائر. ولهذا نقول لك لعنة الله عليك، لعنة الله عليك، لعنة الله عليك وعلى كل أبواق تاعك. جماعة الجزائريين ديروا في راسكم مليح وديروا في بالكم وشوفوا مليح، essayez de mémoriser ces têtes-là et ces figures-là. وبالأخص هذا السيد، هذا الناطق الرسمي نتاع الحكومة المغربية. Buzz News، avant de parler de Buzz News، هاد الجماعة قال لك احنا ما ندخلوش في الأمور السياسية تاع الجزائر، بصح لكن لو مخزن a été toujours un lâche. يطلق الأبواق تاعه، سي سوبو، سي بوت، الأتباع تاعه والأذيال تاعه. هاد الجماعة كل يوم دير ان ديبريف سور l'Algérie depuis le début des événements. وصلت بهم الواقعة حتى يدير لكم تيتر dans un débrief يقول لهم مين كان الرئيس جاي من سويسرا راجع الجزائر يقول له y a-t-il un pilote dans l'avion. شوفوا وين وصلت بهم الواقعة والكره والسم والحقد. هادو جماعة je vais vous donner les noms: نعيم كمال، حسن علوي وجمال براوي. Quand je dis علوي j'ai tout dit. Alors هادو باز نيوز أخبث قناة توت ليكيب. نقول لكم لعنكم الله، لعنكم الله، لعنكم الله يا أتباع المخزن، يا أتباع ملك مخنث ديوث مثلي، يا شياتا يا عياشة. وآخر صورة لهذا الكلب المغربي، هذا le plus grand ennemi تاع l'Algérie. Ne l'oubliez pas.
viendra le jour où il faut qu'ils rendent des comptes ces gens-là. هذا السيد هذا نعيم كمال c'est le plus grand ennemi de l'Algérie. ونكملوا بهذا البروفيسورات. هذا على اليسار عبد الرحيم منار سليمي، ومحمد بن حمو على اليمين. هذو المخ تاعهم حسراه وين تصيبوه. عندهم النظرة المستقبلية كما في اليمن، راحوا زيفطوا وطبلوا للملك باش يمشي لليمن، وقتلوا الدراري، قتلوا الأمهات، قتلوا النساء، جوعوهم، دخلوا لهم كوليرا. يعني أكبر عذاب في الدنيا داروه لهذا الشعب. واليوم يقول لك لا رانا غالطين، استرجعنا باسكو النظرة تبدلت. يا منار سليمي، انت عندك النظرة المستقبلية، كنت تشوف باللي النظرة غادي تبدل وغادي الأمور غادي تبدل. علاه ما قلتهاش؟ باسكو انت غير حمار وغير إنسان مطبل للنظام ومصفق للنظام ومشيت للنظام. راك تسمع كيما هذاك الخبيث تاع محمد بن حمو، ما نزيدش نتكلم عليه. ولهاد الناس نعطيهم انا غير اغنيه كادو من عندي باش عمرهم ما ينسوا، باش عمرهم ما ينسوا هاد الشعب وهاد الناس اللي هجروهم وقتلوهم وتقعد لهم وسمة عار طول حياتهم. اتفضلوا جماعة الجماعة تاع الجزائريين والمشاركين في القناة، شكرا على الانتباه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونكملوها بهذا الناس. وكل الناس تعرف نفسي بدي وزيد هو الأساسي رشيد عنيد